تحية شاعر صاحب اللي ذكر صحابه. نظرنا في محل مش شر ولا خير، من غابر تنتين ومس يومنا والحر شبابه. يدوم الكذب والفضيحة بخير والفيدة، ولا الفضيحة مضيري يفتر أشبابه. من عرف هذا الأرض القوم الحصان والبعير، زمان الفاتح والناس مثل سياسات الغابة. أخذنا فلاوايل مركز يشهد له التعبير، أخذنا فلاوايل مركز يشهد في قوة عزمي والحساد واقفت على بابه. ترى ما حولنا تقصيري وانتم ما بكم تقصير، تمدح عبسي يا فالح وانا غصب امدح عتابه. جهنا على وضح النقا واللي يصير، لكن حاول تغانم فرصتك وتنوم سلابه. امير الفعل يبقى امير ما يحتاج بشتمير، مقامه معتلي لو يدخل الديوان بثيابه. من اول يقحطاني تحسب به ذود بس عميره، والحين الحلال اللي جمعته ما تهنى به. قنوات الفضاء تبحث عن الإخراج والتصوير، وانا الإخراج والتصوير دايم محسب حسابه. خذنا الفوز قبل عتبه الهلا وقبل مطير، وهالحين الصياد كل ابوها نمور وذياب. ابن سيرين لو تعطيها حلمك ما لقى تفسير، لو يجامل معك قال اكثر الاحلام كذابه. خلاص تريحوا من هالشقا واسف على التاخير، 8 سنين ما غير الصياهد هوشي وطلابه. ترى منقية ابن رقيبي ورث ولا بها تاجير، واقول المالكين الشقح كل يملك اعصابه. ما نقدر نفهقك عن واجبك وانت ابن عم زهير، ما نقدر نفهقك عن واجبك وانت ابن عم زهير. ويوم الحرب يبغى بندق ومدفع ودبابه، بعد ما صار عندك. الشقح في تال الزمن تكبير، من أول معك سود بيض أسافله وارقابه. أنا لا جيتكم في المعركة جزرتكم تجزيرة، وهذا وقتها وطيبكم اللي يملك أعصابه. جذب نضوى على العز وعلى الطيب وعلى التقدير، ولكن كلمة كال اعتقد ما هي بجذابة. جذب نضوى على العز وعلى الطيب وعلى التقدير، ولكن كلمة كال اعتقد ما هي بجذابة. ترى القرقاح لا يمكن يجي بينك وبين البير، وحتى الفارس اللي ما يروع يحسب حساب. عطيناكم من الأرزاق لكن ما لها تأثير، قليلين الروابع ياخذون الرزق بترابه. زاهمت القوم تبغى تشرب الفنجال قبل الزير، ولكن طلع فنجاله اللي ما يتقهوى به. تمد ارزاقي يا فالح ولكن رزق ربي غيره، ترى اللي ما نفع نفسه صعيبه ينفع اصحابه. وجود الشاعر الخير يضر الشاعر الشرير، تجود في عمود مروبع ما تقطع اطنابه. ترى ملك اليمين بشرع ربي ما تبى تفكير، حلال العمها ما هو بحاجة يكتب كتابه. أنا مدري وش اللي مزعلك يا صاحب التحرير، تناطح لك رجال.